السلام عليكم. اليوم فيديو جديد ان شاء الله وديما الجديد. اليوم ان شاء الله عندنا واحد الرحله بحريه، وحبيت ان شاء الله هذا النهار باش اننا نشاركوا هذه الرحله. عباره عن باطو فيه عائلات، فيه حفله موسيقيه، فيه عشاء، وان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. نتوما كما كتشوفوا الاخوان ان شاء الله رانا طالع دركا في الباخره. ان شاء الله غادي يكون عشاء تما مع الاهل، وعلى بالكم باللي الطاقم ديال السائق نتاع الباخره مغربي. بسم الله. السلام عليكم خويا، كي داير؟ لاباس عليك؟ بخير؟ ماشي مزيان؟ الحمد لله، الله يحفظك. بسم الله. هذا اللي هضرت مع الشيفور ديال الباطو. رحنا دركا باطو فيه 3 ديال الطبقات، طبقة لتحت، طبقة الفوق، وطبقة الفوق. غادي نشوفوا البلاصة ان شاء الله فين غادي نجلسوا، وانا معكم. تحركنا صراحة جو زوين، وبالنسبة حتى للثمن ديالها ماشي غالي بزاف. 50 درهم فيها العشاء، كتدخل تقريبا شي 2 سوايع في البحر، ودوز الليلة ديالك زوين، تبدل شوية الروتين، مزيان صراحة. هما المطر كيرميو الماء دركا، بغيت تريح هنايا تريح عادي. انا غادي ندخل هنا نريح مع راسي. انا فين برا، داكشي زوين. ها هو الفوق، بغيت تطلع الفوق تاني عاود كذلك. غنشوفو، مازال ما طلعتش، اول مرة غادي نطلع. شوف كي داير الاجواء هنايا، اجواء زوينة، مكيف كاين، كلشي كاين، كراسة كاينين. انا طلعنا عاوتاني الفوق، لا ثاني عاود ادوز عيد ميلاد ولا. السلام عليكم. ما شاء الله منظر زوين. هانت شوفوا البلاصة التحتانية. بغيت نبين لكم صراحة، يعني جو زوين. دوز هنايا الروتين شوية، تقلع عليك ديك القنطة وديك والحر. اني في مقدمة دابا نتاع اليخت.
تدخل وسط البحر تبدل شوية الجو. هاد المناسبة كنهني وليدات تندرارة المغاربة الجزائريين. الفيديو كنهديه للعائلة ديالي، كنهديه للوالد والوالدة توحشتهم بزاف، والخوت حباب الصحاب. الوالدة راني حارق. هذاك الشي زوين صراحة، اول مرة انا كنطلع في هذا اليخت. انتما كيما كتشوفوا هذا المأكولات ديالنا ان شاء الله هاد الليلة داخل البحر. حلويات احنا فولنا بالعصير، مازال نشوفو. المهم حنا جلسنا هنا، عجبنا الحال في هذاك، ما عجبناش تنقلوا لبلاصه اخرى. شنو هاد صار لنا بلاد اللي بغيتي؟ والناس اللي بتتنك انا بديها فرص. مافيا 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 مافيا.
بالنسبه للاخوان كما قلت لكم، الناس اللي كتسولني على الامارات والجو ديال الامارات والخدمه في الامارات، المهم كاع كامل المشاكل ديال الامارات، انا كنصح الدراري اللي عندهم مؤهلات دراسيه ننصحهم باش انهم يجيو. لان علاش؟ هنا كما كتعرفوا الامارات امارات بلاد سياحيه، بلاد مطوره، بلاد فيها مؤهلات نتاع الناس القاريين والناس اللي يقدروا يحصلوا على رواتب زينه وعلى شغل زين. انا اللي ما ننصحش انسان انه يجي عادي يجي رياح هادي يسحب له، راه ما يمكنش. خاصك ضروري تجي تبحث تسول هادي باش تلقى ان شاء الله الخدمه اللي عادي ترتاح فيها وعادي تخدم فيها مزيان وعادي تزيد لقدام. حتى الا لقيت شي خدمه ولو الراتب يعني ضعيف شويه، عادي تزيد وعادي تحسن المستوى ديالك. كاينين نعرفوا شلا دراري هنايا جاو لهنا الامارات تكرفسوا، باتوا خلا، باتوا في المساجد تكرفسوا، واليوم تبارك الله عليهم بالفضل نتاع الصبر ديالهم والخدمه ديالهم والمثابره ديالهم اليوم وصلوا بعيد. لذا كنصح انا الدراري اللي عندهم مؤهلات دراسيه، عنده دبلومات ديالو، عنده اللغه الانجليزيه، المهم عنده واحد المستوى نتاع الدراسه، ننصحه انه باش انه يجي. كما قلت لكم بالنسبه للفيزا، تقدر بنادم يطلع فيزا هنايا، لان تدفع لي سي في في المغرب وتسنى الشركات الا قليل اللي عنده الزهر كيردوا عليه. ولكن من الاحسن ننصحكم باش انكم ديروا فيزات سياحيه نتاع 3 شهور وكتجي لهنا كتدفع السيفيات ديالك مباشره للشركه، وان شاء الله ربي يسهل عليك. اكيد راه الخدمه ما عاديش تجي على رجليك، لكن انت خصك تسول عليها، انت اللي خصك تجري عليها. بالنسبه للدراري اللي عندهم صنعه، عندهم حرفه، عندهم هذه، ننصحهم كذلك انهم باش انهم يجيو. واش هي هذه يجي عندها ظروف اللي هي قاصحه شويه، عندها الجو شويه قاصح بالنسبه للحراره، من الوقيته نتاع شهر 10 تقريبا حتى لشهر 4، ولكن لابد عليك بالسيف عليك عادي تصبر. الا جا البرد راك عادي تصبر، جا الصهد عادي تصبر. كنصح الاخوان، يعني بصراحه كنصح الاخوان اللي باغيين يطلعوا هنايا، هو شتا هي حذاري من النصب، حذاري من النصب، حذاري من النصب. لان نعرف شلا دراري هنايا دخلوا هنايا للبلاد ونصبوا عليهم 2 مليون ونص، 3 المليون، حتى 4 المليون، كيقول له بالله راني جايبك عمل، ولكن نتايا غادي يجي يرميك هنايا وتلقى راسك لا عمل لا خدمه لا فلوس قعدت. كاين اللي مساكين اللي مسلفين والحاله الوضعيه الاجتماعيه ديالهم ضعيفه. كنصح الاخوان انهم باش يطلعوا فيزا راه ما كتطلبش شي فلوس اللي هي كثيره. فلوس تقريبا شحال عادي تكلفك فيزا؟ عادي تكلفك تقريبا عندك اسيدي 2500 درهم للفيزا، 2500 درهم للفيزا. الطياره على حسب الطياره اللي بغيت انت، كاين الطياره رخيصه، كاين الطياره اللي هي غاليه، توكل على الله. تجي تعدي هنايا وقيتات زوينين. بالنسبه للدراري اللي قاريين، كنعرف انا شلا دراري هنايا اللي عندهم مستوى دراسي كما قلت لكم، حاسنين الوضعيه ديالهم، مرتاحين بالطوموبيله ديالهم، جايبين الوليدات ديالهم وعايشين الحياه، وهذه هي الحياه. انا غير نوصيكم بالنسبه للنصب، هو اللي ما بغيتش على الاخوان يبقاو ينصبوا عليهم. راه حنا كنتعرضوا لشلا حالات هنايا، جايين الدراري مساكين، كاين اللي مسلف، هذا الشيء اللي كيبقى فيك. وانا جابني النيف عليهم، ما بغيتش الناس تطيح في هاد المشاكل هاد. قعاد الناس مغاربه، كاين مغاربه هنا الله جزاهم الله خير كيوقفوا مع الدراري، لكن انا ما بغيتش يعني كاع يطيحوا في هاد المواقف هاد. بعدا من كتجي السياحه، راك كتجي السياحه كتمشي تاخذ السرير ديالك كيحسبوه لك بشي 500 درهم اماراتيه، او كتمشي تدبر على راسك. كاين الوسيط يعني جرائد كتدير فيهم الوظائف ديالك والسي في ديالك، وان شاء الله الرحمن الرحيم يسهل عليكم الله.